السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم انا دابا لقيتوني غادي ندير واحد الطاكوس خفيف ظريف ليا ولوليداتي. ها نتوما، ها هو هنا البطاطا انا كنقليها، وقلت علاش اللي ما نشاركوش معاكم. انا غادي نقطع ان شاء الله هاد الصدر ديال الدجاج شرائح وغادي نوريكم. ها نتوما قطعته بحال هكا، نكملو. ها هو راه باقي ليا واحد هنا، شوف شنو خليت فيه مسكين غير هيكل. غادي نكملو بحال هكا. ها هما الطريفات، ها نتوما معايا. مبغيتش نطول عليكم الفيديو باش ما تعكزوش، لان ملي كنشوفوا شي فيديو طويل كنعكزوا الصراحة على الخدمة. انا ما بغيتش نصور لكم لان عندي واحد ال potager غير مديبانياه، ما عندي شي زعما مصلوح. هذاك الشيء علاش كنقول شحال هادي ما صورت لكم شي فيديو على وديت هاد النقطة هادي، ولكن قلت دابا علاش لا اللي ما نصورش معاكم. المهم ها نتوما الاخوات، انا دابا عندي هادي التوابل ديال الشاورما ديال الدجاج. انا اغلبية كنشري الصراحة كنشري ديال الدجاج، هذه كتكون دجاج كبيرة شوية. اول مرة كناخذ هذه لان داك السيد اللي كناخذ نتقدم من عنده ما لقيتش عنده. المهم ها نتوما كندير شوية، انا كندير هذه لان ما كنديرش الشيء الاخر، ما كنديرش لا بزار، ما كندير حتى شي حاجة. هذه صوص، المهم نتوما راكم عارفينها، ها هي صافي. وندير مليحة، اللي عنده دانون مسوس يديرو، اللي عنده صوص ديال كريمة ديال الطياب يديرها، واللي ما عندوش يدير. انا دابا ما عنديش اليوم، ما غاديش نديرها، ماشي ضروري. ولا ما عندكمش حتى شاورما ديال الدجاج ما ديروهاش، المهم غير ما تعكزوش عليها. دابا غادي نحرك هادشي هذا كامل هكا. من الاحسن الصراحة، من الاحسن انا دابا حيت جاتني الصراحة على غفلة وهذا درتها بالزربه، اما هي من الاحسن انكم تخلطوها هذيك الساعتين ولا 3 قبل كتشرب هذيك القامة ديالها، وعاد من بعد كطيبوها. انا الا عندي حتى الحليب كنخوي فيها، بالحق ماشي دابا، كنخوي فيها واحد شوية ديال الحليب حتى كتبدا طيب باش ما كتجينيش ناشفة. ولكن الا نقصوا عليها البوطه وطيبتوها على خاطرها راها كتطلق شوية الماء ديالها، غير ملي تشوفوها بدات كتطلق هذاك الماء عرفوها راه من الداخل راها طابت، يعني غادي تنشفوها شي شوية. وباش حيت خليتوها عاوتاني قليله البوطه كاع بزاف من الاول حتى الاخر راها كيكرم الدجاج، ما كيبقاش رطب وهشيش. انا ما بغيتش ندير فيه شوية الخل لان اصلا sauce algérienne حامضه شي شوية. المهم ها نتوما كتشوفوا، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. شوفوا غير ما تعكزوش بحالي انا دابا. انا راه ما كنت غنصور حتى شي حاجة لان مده طويلة ما صورتش، ولكن قلت علاش لا اللي ما نصوروش هكا واخا غير لقطات. المهم غادي يبان اهم العناصر واهم النقط راه غيبانوا لكم. يلا دابا غادي نديرو يطيب وانا معكم. نسيت لكم واحد النقطة ما وريتهاش لكم، هي صوص الصوجه. لا عندكم باش ما تعبدوش، كندير غير نقيطه. المهم نتوما سمحوا لي راه الفيديو كل مرة كنقطعوه، ملي كنوصل لشي مرحلة كنصورها معكم. هنا درت المايونيز والكيتشوب و sauce algérienne، ها هي. المهم دابا انا غنخلط هادشي هذا كامل ونبداو ان شاء الله باذن الله. انا خديت الفرomاج دابا ملي مشيت سخرت، خديت الخبز هذا ديال الطاكوس، وخديت الفرomاج حتى هو ديال الساندويتش. ولا ما كانش عندي هو كندير غير مثلث، غير الفرomاج مثلث غنقضي به، يعني كلشي ساهل، حتى شي حاجة ما نصعبوها الحمد لله، كلشي ساهل. كندير شوية ديال التخليطه هي الاولى هكا هكا. ها نتوما دابا هاي التخليطه الاولى. بنتي قلت لها تشد ليا التليفون باش هكا نصور لكم المراحل. كنحط انا شوية ديال الفريت بحال هكا. المهم نتوما الا كنتو قلالين، انا بالنسبة لي غادي ندير 6. الا كنتو قلال ودرتو جوج هكا ديال الصدر ديال الدجاجة راه ما ديروا فيه الصراحة، راه جوج ديال الناس غياكلوا فيه مخير ولا 3. بالنسبة لي انايا كندير، ما كنبغيش نقوي بزاف الصراحة، لان باش خليت هذا الفرماج هذا ديال ما تقيش دقيق بزاف. اول مرة كناخذ هذا النوع. المهم ما عليناش، نديبانيو به هكا باش الخبز يكون من تحت. المهم انا ها هي طريقتي، هانتوما كتدخلوا هاد الطريف هذا من هنا، كدير ها عاوتاني من الجهة الاخرى بحال هكا. ها هو انا غادي نعاود ندير معكم واحدة اخرى. انا كيبغيو ليا هاد الصوص وهاد الشيء كيبغيو، تيقول لك هذا ناشف هذا داير. حيت شوية الصدر قليل ديال الدجاج كنقوي لهم الفريت. انا درتو بالليل باش ياكلوا وينعسوا. هانتوما شوفوا دابا، ها هي دابا هنا جوج، هي بحال غير وحده من هذاك اللي مزيان الماركة زوين. المهم كيف ما قلت لكم معليش انا غنوريكم هادي، من بعد غادي نكملها، نكمل انا. اليوم والله سبحان الله العظيم انا غير مشيت باش نتسخر وصافي، صدقت جايباه حيت بغاو ليا بناتي. اما هاد النوع ديال الخبز ديال طاكوس ما كناخذوش، وهاد النوع ديال الفرماج ما كناخذوش، ولكن معليش ماشي مشكل. المهم ها نتوما دابا شفتوا كي تيجي. انا غنكمل على نفس الطريقة وملي يطيبوا غنوريهم لكم. ها نتوما ها هو دابا طاب. شوفوا الا بغيتو ديبانيو راه ديبانيو، راه ماشي ضروري كما قلت لكم. ها نتوما هما كيجيو. الشتا لا ما عندكمش هذيك ديال طاكوس ماشي مشكل. انا والله العظيم قبل ما تكون عندي كنت كندير مقلة ديال الخبيز ديال الرغيفه وكنصايب فيها وكنحط عليها، كنتقل عليها بشي حاجة، ملي كطيب من هاد الجهة نعاود نقلبها للجهة الاخرى بحال هكا وكنصايب، يعني ما كاينلاش تعكزوا. هانتوما هما الخبيزات شوفوا ديال طاكوس شوفوا كيجاو زوينين الصراحة، ما شهيتكم فيهم حيت ماشي اول مرة هادي كنديرهم. هانتوما بسم الله، هانتوما شوفوا كيجاو من الداخل. راه الوليدات راه الاخر ما تيلقاش حقه. يلا هو توكلوا على الله حتى نتوما، صايبوهم لوليداتكم ولا ليكم، ما تعكزوش. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو اللي ان شاء الله نتمنى يكون خفيف عندكم. واللي اول مرة كيدخل القناة ديال زينب بين البادية والمدينة ما يبخلش عليا بالاشتراك وبال abonner ديالو. قلت لكم نيت قلت لكم بالفرنسي وبالعربيه باش تفهموها، وب les likes انا زدتكم ب l'anglais وب les j'aime اللي هي بالفرنسي وببصمه اعجاب ان شاء الله الفيديو. والسلام عليكم، نتمنى تجربوه.